إنا لله وإنا إليه راجعون. الملك لله، لا يدوم في هذه الدنيا إلا وجه الله. فالله سبحانه وتعالى عطانا واحد الفرصة في هذه الدنيا هذه، عطاها لنا وتيقول لك تبعوا حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم باش ندخلكم للبيت ديالي اللي هو البيت المعمور ديال الله سبحانه وتعالى. عطيتكم هذه الفترة هذه، عملوا فيها الأعمال ديال الخير وعملوا فيها الأعمال ديال الحسنات باش ملي تجيو لعندي، إنا لله وإنا إليه راجعون، غترجعوا عندي، ترجعوا عندي بالأعمال ديال الخير، ترجعوا عندي، ما ترجعوش عندي وانتم خاويين، رجعوا عندي كيف أنا صفتكم نقيين، رجعوا عندي نقيين مستعدين إن شاء الله بإذن الله العظيم. وأخونا فتح الله، الله يوليه برحمة الله، كان خونا وعشنا معاه يعني أكثر من 50 سنة الطفولة، يعني الشباب ديالنا كله دوزناه جميع، وعملنا الأغاني الوطنية، وعملنا الأغاني الاجتماعية، وعملنا أغاني اللي هي تتفيد الناس، والحمد لله. الله يوليه برحمة الله. آخر مرة التقيتي به؟ كنا في السبيطار جميع، أنا خرجت من السبيطار هو دخل للسبيطار. أنا باقي العمر شوية زايد شي شوية، والله سبحانه وتعالى هو وصل العمر ديالو، وصل الوقت.